سلام حبيباتي، ان شاء الله تكونوا قاع بخير. اسف لكم تتحفى ان شاء الله بخير وكيستيرين. في لا فيديو نوستا كيف تتخمم لا وصفه البسبوسه اما فاسون. هنايا البنات راح ندير لكم وصفه البسبوسه على طريقتي. راح نحضروا اول خطوه، راح نحضروا الشربات. بالنسبه للشربات راح نحتاجوا 2 كيسان تاع السكر مع 4 كيسان تاع الماء مع طرونش تاع الليمون. لقيت حداين حاجة تنزوث نبريباري الشربتني. نحوج 4 كيسان بوامان، 6 كيسان سكر أكل، اون طرونش نسيترون. هاد سلامتها في الكاز مدبوية تسخسيمت. هنايا البنات راح توضعوه فوق النار، كي تشوفوه يغلي تطفو عليه وتخليوه يبرد. هنايا البنات بالنسبة للبسبوسة راح نحتاجو قشور ليمون، كاس بيض، كاس إلا ربع سكر، كاس ناقص إصبع زيت، كاس حليب، عندنا كاس زائد نصف كاس سميد متوسط، وهذاك النص نكملوه بالفرينة. لقيت حدايين البسبوسانين حوايج لوزاز سيترون، الكاس ملالين، كاس إلا ربع السكر، كاس نقص متعبرة من الزيت، الكاس يفكيا، الكاس نص سميد نيا الماس، نص نيا تكملوا مثل الفرينة. غتخلطوا طبيعة السكر نيا وقت ملالين. هنايا البنات راح تخلطوا مزيان بعض السكر مع البيض. وهنا البنات راح تضيفوا الزيت تدريجيا، ما تضيفوش على ضربة واحدة كدا البنات. لقيت حبايين اترمم الزيتني شوية شوية. تخلطوا مليح. هنا البنات راح تخلطوا مليح، ومن بعد تضيفوا كاس حليب تدريجيا. لقيت حبايين تنوض عن الكاس نيفكيا سلاعقل سلاعقل. وهنا البنات راح تضيفوا هذاك السميد مع الفرينة، وما تنساوش ساشيات تاع لا لوفور. لقيت حتى السميد النيو وكذا الفرينة النيو تستوي مثال ساشيت لا لوفور باسكو راح يلاقيني لا فيديو نيت راح نايل البنات راح تني لا فيديو هذيك وين ضفت الخميره. تخلطوا مليح كده حتى تخلطوا بيها. هي البنات راح ندهنوا المول ديالنا بشويه تاع الزيت. لقيت حبايين نستهنى مثل المول نفوت شويه الزيت ما يلي نستنى شويه الفرينه. هنا البنات اذا المول ديالكم يلصق تضيفوه شويه تاع الفرينه. البنات راح
تضعوا هذيك العجينه في المول. لقيت حدا نتسلم دوك لاباتينيا داخل المول ني وتسلم في الفور 180 دوغري بوندون 15 مينوت à 20 مينوت. لقيت حبايبي هنايا البنات راح تضعوه في الفور لمدة 20 دقيقة 15 دقيقة حتى 20 دقيقة على درجة 180 درجة. وهنايا البنات كي طابت راح نشربوها بهداك الشربات يكون بارد. لقيت حبايين ميتبا استلمت شوربة النية كصنبون شطح شطح. هنايا البنات راح تضيفوا هداك الشربات بشوية بشوية، ما تضيفوهش على ضربة واحدة. هنا البنات كي تبرد راح تضعوه في الثلاجة تاكلوه بصحة وراحة. داك حبايبي ميسمو تسامدوه في الجدار ميسمو شوية تسامد في الجدار تكمل تسمى لابرات تشتم الصحة لله ان شاء الله. والى عجبتكم الفيديو ما تنساونيش بلاك البنات حابة ما تعجبك الفيديو تندير لايك اكل البارطاج. دخل البنات شوف كيفاش خرجت هايله. خرجت من الشوربه هذاك الشربات بزاف بزاف هايله. جربوها البنات على هذه الطريقه تعجبكم. تحت سلامتو داكيني تستشكيت. باي باي.